مكفول بالقانون ولا بغير القانون، نرد باش ما بغيت. باش تقول لنا نظلم شي واحد ما نظلمكش. تعال السي فؤاد، مالك تيجبدوا لي شكاية اخواني اخواتي ديال التصويره ديال ال miniature ديال المدير العام الامن الوطني. قلتها في القناة وغنبقى نقولها دائما، وقلتها لولادي وقلتها لعائلتي، قلتها كلشي وغنبقى نقولها دائما، ولا اقتضى الحال غنبقى نقولها حتى في المحافل الدولية وفي المحاكم، وغنبقى نقولها دائما. جابوني على شكاية، علاش نقول لكم حليم محمي في النيابة العامة ديال مدينة سوق الاربعاء؟ علاش داير التصويره ديال المدير العام الامن الوطني؟ يلا شي واحد يخرج كيعرف. انا راه ما كنعرفش بزاف القانون، مازال ما كنعرفش، انا ما قاريش اصلا، ديروني ما شي واحد يشرح لي هذه القضية كيفاش داير التصويره ديال المدير العام الوطني في ال miniature. هو داك اللي دار بيا.